بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا شوفوا في هذه الفيديو تتم سي بارتي 3 بارتي 3. إذا غنشوف في هذا الفيديو كيفاش كنحلو هاد لينيكواسيون هاد المتراجعة. الوغ هنا كاينة شوية الهضرة بزاف، يعني خصنا نعرفو اش كتعني متراجعة، امتى نقول لونسومبل دو سوليسيون. Alors, c'est quoi résoudre l'équation suivante? C'est trouver l'emplacement de x. يعني باش نحطو l'ensemble de solutions مجموعة التعريف خاص نعرف x appartient à quel intervalle. داكوغ. alors هنا واش غنجيو نديرو مباشرة دلتا. أول حاجة نكتبو étudiant le signe، يعني ندرس إشارة de ln carré x plus ln de x moins 3. شفنا في الفيديو السابق واش نقدر نقول هذه إيكال زيرو، ميمكنش بيان سور. alors pour étudier le signe il faut faire changement de variable، يعني منقدروش نقول étudiant le signe، هذا خطأ شائع كيوقع فيه لي زيليف، ما تجيش دير ليا بحال هكذا مباشرة. داكوغ، راني درناه شطبنا عليه. قبل ما تبدا في l'étudiant le signe خاصك تبدا بشونجمون دو variable، نقول on pose t égale ln de x avec t appartient à l'ensemble R. كنذكركم بها بان t كاينه في R كتاخد توت لي فالور اللي كاينه في لونسومبل R، تكون بوزيتيف نيجاتيف مكاينش مشكل. اذا نتمنى تكون رديتو البال لهادي، ما خصكمش تجيو تكتبوا ايتيدون لو سين تديروا شونجمون دو فاريابل. علاش؟ حيت هادي سي با اون فونكسيون بولينوم. نرجعوها بولينوم بعد ليتيد دو سين، تولي 2 t carré بلس t موان 3 بوزيتيف. دابا هنا نقدروا نقول ليه étudiant le signe de 2t carré plus t moins 3. ولات بولينوم، هادشي علاش عندي الحق نقول ليها هادي كتساوي صفر. داكوغ، دونك غنمشيو نديرو دلتا. شحال كتساوي دلتا هنايا؟ ايكال بي كاري سي 1 كاري موان 4 فوا 2 فوا موان 3. دونك دلتا ايكال 1 موان مع موان سي بلس 4 فوا 2 سي 8 هي 24. دونك دلتا ايكال 25. لأن من الأخطاء الشائعة كيمشيو يديرو لي زيغ هنا ستريكتومون، اختبط السطر عافاك كتب ستريكتوم بوزيتيف، متبقاش تسقم على الوراق، لأن مكاينش نقول إيكال و ستريكتومون في دقة وحدة. داكوغ، دونك ليكواسيون أدمي دو سوليسيون سي إكس أن. شنو قلنا لوطخ فوا؟ غنقولو تي أن مسيو، سي با إكس أن. تخي بيان تخي بيان كوم تصححو ليا بحال هكا عافاك. علاش ما نقولوش إكس أن؟ لأن الفاريابل ماشي هو إكس، سي تي. ممتاز، ميرسي. ألوغ تي أن إيكال موان بي هي موان أن، moins racine 25 c'est 5, sur 2 fois 2 c'est 4. Alors moins 1 moins 5 c'est moins 6 sur 4, donc c'est moins 3 sur 2. Alors T2 bx2, T2 c'est T2, moins 1 plus 5 sur 4, donc c'est 4 sur 4, ça fait 1. D'accord? Donc moins 1, mais je moins 1, moins racine 25 sur 2a. Alors moins 1 moins 5 moins 6 sur 4 moins 3 sur 2. Deux solutions. Alors هنا شفنا في لي زيكواسيون، مي لقينا في لي زيكواسيون لي سوليسيون شنو درنا رجعنا الان. نشوفوا راه هي عندي الفرق بين هنا ايكواسيون ايكواسيون. في لي زيكواسيون هنا اش درنا؟ مي لقينا لا فالور دو تي صافي رجعناها الان. داكوغ، حيدنا تي رجعنا الان. ما غاديش نديرو نفس الحاجه، حيت شنو هي ايكواسيون؟ سي تروفي لا فالور دو لا فاريابل. C'est trouver la valeur de la variable. L'équation, c'est trouver la valeur de la variable. La valeur de t, c'est la dor ديالها. حنا ما خدامينش في l'équation. فين خدامين؟ خدامين في les inéquations. C'est quoi l'inéquation? C'est trouver l'emplacement de la variable. Alors واش حنا لقينا l'emplacement de la variable؟ ما لقيناش، ماشي la valeur، l'emplacement كنأكد عليها. Les inéquations, c'est trouver l'emplacement de la variable. Donc حيت باقي ما لقيناش l'emplacement de la variable ما نقدروش نرجعوها الان، حتى نلقاها فين كاينه عاد نرجعها الان. دونك شنمشي ندير هنا اون دريس لو طابلو دو سين. الا شفتو الفيديو الاخر كنت كنقول لكم لا فاريابل، شكون لا فاريابل بعد هنا؟ متغير هو تي. داكوغ، الوغ شنو هي ليكواسيون اللي عندنا هنا؟ ليكواسيون سي 2 تي كاري بلس تي موان 3. دونك سي موان لانفيني بلس لانفيني. داكوغ، les solutions c'est moins 3 demi 1. هنا سي 0 0. مي هنا نسينا حاجه مهمه، سي دي في. دي في حيت كنتبين هادشي علاش سي 0 بلس انفيني. شنو هي دي في سيل فو بلي؟ دي في سي دومين دو فاليديتي. داكوغ، هنا سي بلس موان بلس. علاش؟ شفنا في الفيديو الاولاني فونكسيون الان قلنا دوزيام دوغري دو سوليسيون لو سين كيتبدل.
داكوغ. الوغ واش انا عندي الحق نقول اس؟ ردوا البال عافاك الله يستر عليكم، ما كاينش حفاظه في لي مات، كاين فهمها في لي مات. وما نقدرش نقول اس حيت شنو هي لينيكواسيون الاولاني الاصل اللي سولونا هما شنو هو؟ سي ريزو هاد لينيكواسيون. هاد لينيكواسيون فيها واش فيها اكس ولا فيها تي، يعني ما نقدرش نقول اس ايكال حتى نلقى لومبلاسمون دو اكس. واش حنا لقينا لومبلاسمون دو اكس؟ باقي لومبلاسمون دو كوا لقينا دو تي. فين هو لومبلاسمون الله يستر عليك الاستاذ؟ حنا كيسكون شيرش لو سين بوزيتيف. Voilà notre signe positif. Donc on va écrire que t appartient à l'intervalle moins l'infini moins 3 sur 2. Ou bien, mais t appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. D'accord? واضح هادشي؟ Très bien. Alors اش غنمشي نديرو من بعد؟ غنقولو نرجعو هادي بالقيمة ديالها. Donc t appartient moins l'infini moins 3 demi ou t appartient 1 plus l'infini. واضح مزيان؟ alors t كيفاش داير هنا؟ t inférieur ou égal moins 3 demi ou t مالها supérieur égal à 1. donc لقينا لومبلاسمون ديال لونكادرومون دو t. donc عندنا الحق الان نرجعوها ب ln. اش تولي هنا؟ ln دو x صغر من ناقص 3 على 2 و ln دو x كبر من شحال؟ كبر من 1. alors واش حنا بغينا x ولا بغينا ln؟ بغينا x. نديرو هنا x ونديرو هنا x. x ندخل exponentielle ما كيبدا fonction croissante. داكوغ درتوها فيزيك حاليا. ما كتبدلش ليا لينيغاليتي. اش تولي عندي هنا؟ تولي x اصغر e de moins 3 sur 2 و هنا x supérieur égal à e de 1. alors عندنا x صغر من e de moins 3 demi و x كبر من e à la puissance 1. d'accord. alors هنا كي غنلقاو لي سوليسيون. mais n'oubliez pas qu'on travaille x خصها تكون entre فين خص تكون عندنا x في الانترفال، يعني خص نديرو لانترسيكسيون. علاش ما درتش في لي زيكواسيون؟ حيت لي زيكواسيون ماشي مشكل. لي زينيكواسيون خص نديرو لا سوليسيون دو x appartient فين. هذا شنو كيعطينا؟ كيعطينا موان لانفيني e de moins 3 demi fermé ou c union هذا c e à la puissance 1 plus l'infini. هادشي كله خليتيه بحال هكا مخدامش. كندير انترسيكسيون دي في. داكوغ. alors شنو l'intersection de v باش نحيدو لا بارتي لي نيجاتيف. اشنو عندنا هنا؟ سي موان لانفيني ici c'est plus infini. j'ai ici e de moins 3 demi ici c'est e. هذا كبر من هذا بيان سور. هذا كبر من هذا. alors l'intervalle ديالنا هو هذا. ها هو من هنا كيسالي هنا وهنا كيبدا عاوتاني كيسالي هنا. ولكن دي في شنو هي دي في؟ كيبدا من زيرو. فوالا نوتخ زيرو تلا تل بلس لانفيني. فين تقاطعوا لي سوليسيون؟ تقاطعوا هنا. دونك اس ايكال شحال؟ غناخدو هذا اونيون هذا. دونك غناخدو هاد لانترسيكسيون فين تقاطعو دو كولور. تقاطعو في 0 او يعني سي 0 او دو موان 3 دومي اونيون او جوسكا بلوس لانفيني. هذا فيرمي مي هذا اوفير حيت كان عندنا اوفير. اذا نتمنى تعاودوا هذا الفيديو هذا بشويه عليكم و تخرجوا بوحدكم تبعوا المراحل. يكون خير ان شاء الله. نشوفكم فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.